بسم الله الرحمن الرحيم. صحيفة السوداني زارت ترس هيئة المواصفات والمقاييس الذي تم صباح اليوم لرئاسة فرع ولاية البحر الأحمر بمدينة بورسودان. تم التتريس من قبل تجمع شباب البيئة الأحرار في مدينة بورسودان. الفرع الرئيسي الآن مغلق ولا نعلم الأسباب، لذلك جئنا للسيد إشبادي محمد أحمد همرور رئيس التجمع الأحرار للاستفسار عن لماذا تم إغلاق هيئة المواصفات والمقاييس المرة الثانية بعد أن أغلقتموها 24 أيام قبل فترة. هنا أغلقنا المواصفات والمقاييس فرع البحر الأحمر الفترة اللي فاتت. نحن في عهد زكريا محمد سليمان وعهد عهد أول سوكراب قفلنا في 2019. تم اتفاق بيننا وبين المؤسسة الموجودة داخل ولاية البحر الأحمر. لم نجد أي مطالب تنفذ. لماذا طالبتم وقتها طالبنا بالتمييز الإيجابي وقديناهم خطابات ما لم يستجوبوا للمطالب بتاعتنا، أساس إنه اشتغلوا فينا شغل بتاع سياسات فرق تصل. وفات الأوان جاء اسمه الدكتور محمد شريف خلفا لسوكراب برضو جاء قعد معانا وأنا قال ما عندي مشكلة، وذاك برضو شالوه جاء سامي بلة. بقت المراوغة بين سامي بلة وبين أماني بلة وبين أيادي أخرى تانية، ونحن لم نجد أي حقوق كسودانيين كمواطنين في الإقليم في شرق السودان. الدولة السودانية دايرة إنسان، ما دايرة إنسان شرق السودان ودايرة خيرات شرق السودان. الآن الفتن تدار في إقليم شرق السودان مساهمة الحكومة بصورة واضحة ومن غير صورة واضحة في أنهاء كل المشاكل بتاعت الولاية في هذه الإقليم. هم دايرين باتفاقيات دولية، هم دايرين الساحل، والساحل يهرم عليهم. عندهم شباب حارسين. في موضوع المواصفات ما هو الخلاف الآن؟ الخلاف الآن الاتفاق التم بيننا وبين الأخت رحبة. الأخت رحبة وكان حضور وزير النقل الباشمهندس هشام، وبرضو عندنا له مطالب. والنائب ألزم سعادة الفريق محمد حمدان دقلو اللي هو هميتي ألزم يا رحبة، قال له اكتب الكلام ده وملزم تنفذ، وقال السمع وطاعا وتمام، وقالت جيب الكشوفات، والناس جابت الكشوفات، وقالت مرة ثانية قالت جاية دايرة أنا من أبر الوالي المذكرة. وختمنا بمدير مكتب المتابعة بالخرطوم الأخ دروب بارك الله فيه ختم لنا. وبعد ذاك وجدنا في ملابسات أخرى وفي أيادي أخرى تانية متعاونة مع رحبة، ورحبة بقت تراوق الاتفاق بتاعنا وتراوق مكتب النائب. نحن لا طرف في الأوضاع الحاصلة. على ماذا كان ينص الاتفاق؟ الاتفاق ذاته تم بالتمييز الإيجابي، وفي نفس الوقت موجودة فيه كل المكونات الآن الموجودة في شرق السودان. نحن ما دي الزول ولا دي غومية ولا دي أي كيان. نحن في الدولة السودانية قاعد نطالب بحقوقنا بالتمييز الإيجابي. هل جميع فروع المواصفات الآن مكاتب المواصفات في ولاية البحر الأحمر جميعها مغلقة؟ الآن مغلقة. أم رئاسة الولاية فقط؟ مغلقة، جميع المواصفات مغلقة.